بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلاب الصف الأول والثاني والثالث الثانوي. اليوم إن شاء الله موعدنا مع الحلقة الثالثة من حل 140 نموذج قدرات كمية. تمام كده. أول سؤال عندنا بيقول لنا سيارتان تتجهان من المدينة ألف إلى المدينة باء، الأولى تسير بسرعة 100 كيلو متر في الساعة والثانية بسرعة 80 كيلو متر في الساعة، ما الفرق بينهما في زمن الوصول؟ يعني يا جماعة أنا عند الوصول. تمام. كان بقى المسافة المقطوعة 480، يعني نحسب فرق الزمنين. طب الزمن بيساوي ايه؟ عارفين ان السرعة مثلا السرعة بتساوي مسافة على زمن، يعني الزمن بيساوي مسافة على ايه؟ على سرعة، صح؟ احسب الزمن الأول والزمن التاني وطرحهم من بعض. الزمن الأول يا جماعة اللي هو 480 تقسيم 100، صفر مع صفر، أما أقسم على 10 أعرف 4.8. الزمن التاني اللي هو 480 بس على 80، صفر مع صفر، 40 على 8 فيها الستة يا جماعة. أما أطرح فرق الزمان من بعض يديني 4، يديني عندك هنا معلش 4.8، طرح 6 يدينا 1 وكام؟ 1.2. تمام. طبعا لساعة 2 الساعة، عايز أحسب بالدقايق هقول له 1.2 ضرب 60، الصفر راح مع الفاصلة، 12 في 6 بإيه؟ ب72. الحل عند 72. تاني سؤال بيقول لي، تاني سؤال يا جماعة بيقول لي احسب قيمة الشكل التالي: جذر نص في نص أس نص. عشان طبعا كلمة أس نص معناها جذر برضه يا شباب، يعني مثلا أقول لك كده الجذر التكعيبي مثلا لس هي نفسها س أس تلت، وهكذا. فده جذر وده كمان جذر، جذر في نفسه يعطي ما تحت الإيه؟ الجذر يعطي نص يا جماعة، يعطي نص، صح هنا. السؤال اللي بعد كده يا جماعة بيقول لي قارن بين القيمة الأولى جذر 2 أس سالب 4 والتاني جذر 3 أس سالب 2. الأول شيء يخلص من السالب يا جماعة، يخلص من السالب. تمام كده. دي معناها 1 على جذر 2 كل أس كام؟ أس 4 موجب، ودي 1 على جذر 3 أس 2 موجب. جذر في نفس 4 مرات يا جماعة، يعني معناها إيه؟ جذر 2 في جذر 2 ب2، يعني 2 في 2 ب4، يعني ده كله ربع. طب هنا بالمثل هيبقى تلت، تلت طبعا أكبر من إيه؟ من الربع، يبقى القيمة التانية أكبر، أختار بقى. السؤال الرابع: ما مجموع القيم يا شباب؟ طبعا سؤال هدية جالك سريع كده، تحب خلاص هجيبك عادي، ممكن تجمع عادي براحتك، تختار الحاجات الأرقام مع بعض متناغمة، مثلا زي 700 مع 300 بقت مثلا 1000، كمان 580 و500 يعني 1080 يا جماعة. اكتب بس ال1000 هنا، خلي الكسر هنا كمان 80 كسر زي كده، 900 و110 هتبقى 1000 ومعانا 10 على جنب، كمان مرة 900 يا جماعة و110 يبقى برضو 1000 ومعانا ايه هنا على جنب 10. تمام كده. طيب عندي 300 يا جماعة تاني، 300 وكمان 600 يبقى ايه؟ عندي 900 فوق عندك هنا كمان ايه 80 و10 و10، يعني كلها 1000 يا جماعة. لو جمعت كله يطلع 5 في 1000 بايه؟ 5000. السؤال اللي بعد كده يا جماعة بيقول لي إذا كان محيط المربع يساوي محيط المستطيل. طيب المستطيل أبعاده 6 و4 يا جماعة، 6 و4، يعني المساحة عندك هنا 6 في 4 و24. المحيط كله بكام؟ طبعا 6 4 يا جماعة، يعني 12 و8، المحيط بالكامل 20. طبعا مربع يبقى مربع ضلعه بيساوي 4، معلش 5، أنا آسف 5، لأن 5 في 4 بإيه؟ ب20. قال لي قارن بين مساحة المربع اللي هو 5 في 5 ب25، مساحة المستطيل 24 يا جماعة، يبقى هنا المربع إيه؟ مساحته أكبر، نختار ألف، القيمة الأولى أكبر. السؤال اللي بعده يا جماعة رقم 6: متوسط رعاية الطلاب في المدرسة الأولى 84، المدرسة التانية 90. تمام. قال لي إذا كان عدد طلاب المدرسة التانية مثلي الأولى، طبعا ده يا جماعة ده شرط مش هيفيد كتير، يعني فرق بسيط جدا في الفرق. كم متوسط رعاية المدرستين؟ يعني في طلب هيقول لي إيه؟ أقول له 9
90 زائد 84 وأقسم على 2. إجابتك صح بس ما هي 100%، هيطلع قريبة ل 88 تختار 88. لكن هنا كلمة مثلي يعني دي موجودة يا جماعة مرتين، بقول هنا 84 زائد 90 زائد 90 كمان مرة، بس هنا أقسم على 3. تمام كده، اقسم كده كله على 3 يا جماعة، بقت دي 30 دي 30 دي على 3 فيها 8 على 3 فيها 2 وبقى إيه 24 فيها 8. أما نجمع كله 30 30 يا جماعة 60 و 28 يبقى 88 بالظبط. لو بالحسبة دي هيطلع لك حوالي 87 تقريبا، أقرب حاجة ليها 88 برضه صح يا جماعة. إذا كان عدد التفاحات 90 تفاحة وبين كل 15 تفاحة 12 صالحة، كم عدد التفاح الفاسد؟ طيب يا جماعة 90 دي لو قسمتها على 15 عندي كم مجموعة؟ عندي هنا 6، يعني 6 في 15 ب90. تمام كده. طب من كل مجموعة في 3 خربانين، يعني يقول لك إن إيه 15 تفاحة سليمة و 12 سليمة، معلش 12 سليمة والباقي إيه فاسد، يعني في 3 فاسدين. 3 في كام؟ كام كله يا جماعة دول؟ 3 في 6 ب3 عندك في 6 بيساوي 18. تاني سؤال يا جماعة بيقول لي هنا إذا كان عدد التفاح 90 تفاحة وبين كل 15 تفاحة 12 صالحة، كم عدد التفاح الفاسد؟ يعني لو يا جماعة قسمناهم كده مجموعات، كل مجموعة 15، من كل مجموعة في الفرق بينهم 3 فاسدة، 3 فاسدين و12 سليم. تمام كده. طب أنا عندي كم مجموعة؟ لو قسمت 90 على 15 بيديني 6. طب 6 في 3 ب18، يبقى عندي يا جماعة 18 تفاحة فاسدة. سؤال رقم 8، إذا كان مساحة الدائرة الواحدة 4 طن، عارفين طبعا يا جماعة المساحة بتساوي طن ناقة تربيع، يعني نص القطر دي ده كده ناقة تربيع، دي ناقة تربيع يا جماعة. رقم في نفسه ب4 اللي هو 2، يبقى نص القطر ب2، يبقى القطر كله اللي هو ده كده يا جماعة ب4، يبقى هنا كده 4. طب هنا كام 4؟ أدا 1 2 3 يعني 12. طلب مني إيه؟ أوجد مساحة المستطيل، أضرب 12 في 4 ب48. محيط أرض دائرية 314، مالش طبعا تمييز إيه، ولكن يا جماعة قارن بين القيمة الأولى نصف قطر الأرض الدائرية، القيمة التانية 40، التانية 40. طيب شوف كده يا شباب مع بعض المحيط كله. طب المحيط بيساوي يا جماعة، المحيط بيساوي القطر في طه اللي هي نفسها 3.14 يا جماعة. تمام كده. طب قال لي ده كله بيساوي 314، يعني الفاصلة كانت يا جماعة الحركة عندي خطوتين 1 2، يعني ضربت في 100، يبقى القطر ده بيساوي كام؟ بيساوي 100. القطر كله ب100، يبقى نصف القطر 50. وقال القيمة الأولى يا جماعة هو قارن بين نصف قطر الدايرة و40، هنا 50 طبعا أكبر، 50 أكبر، القيمة الأولى أكبر. طيب من حجم مكعب طول قطر أحد أوجهه 4، خلي بالك يا جماعة من قطر أحد أوجهه دي، الوجه عبارة عن مربع، يعني طبعا أنت عارف المكعب بالمنظر تقريبا بالمنظر كده يا جماعة، تقريبا كده يعني ده كده وجه يا جماعة، فوق ده وجه لوحده. القطر اللي هو ده، يعني كأن عندك مربع بالظبط، وده قطر. القطر ده يا جماعة قال لي ب4، طالما ده 4 يبقى دي 4 على جذر 2، وده برضه 4 على جذر 2، هو الوجه نفسه أو الحرف. طب 4 على جذر 2 بتساوي كام؟ لما نحب نبسطها أضرب في جذر 2 بسط المقام، طبعا دول ب2 يا جماعة مع دي راحت، يبقى 2، يبقى 2 جذر 2. طب حجم المكعب بيساوي إيه؟ الحرف في نفسه، يعني 2 جذر 2 في 2 جذر 2 في 2 جذر 2، 2 في 2 في 2 ب8. طيب جذر 2 في جذر 2 ب2، يبقى 16 جذر 2. 16 جذر 2 يا جماعة مرة صح. سؤال رقم 11 بيقول لي محمد معه سلك طوله 125 متر ويريد أن يحيط به قطعة أرض مربعة طولها طولها 26 متر، كم متر متبقي معه؟ طالما هي مربعة الشكل يا شباب، كل واحدة منهم 26، يبقى أضرب 26 في كام؟ 26 في 4 يجيلي طول المربع، المربع كله هيديني هنا 100 104
لو طرحتها من 125 هيديني 21 متر فائض عندي. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لي يا جماعة هنا إيه؟ يفرغ خزان 500 لتر في الدقيقة، فما الزمن اللازم لتعبئة خزان على شكل متوازي باتصالات أبعاده 2 و3 و2 متر. خلي بالك هنا جايب لك التمييز بالمتر وهنا باللتر. المتر معروف إن هو بيساوي 1000 لتر، يعني دي بتساوي، لو حبيتها أخليهم تمييز واحد زي بعضه الأفضل يا جماعة يبقى كله زي بعضه، كله لتر أو كله متر. 500 لتر يعني نص متر، نص متر يا جماعة. طيب نعمل إيه؟ ممكن نجيب هنا حجم الحجم نفسه يا شباب ونقسم على دي. الحجم المستطيل بالكامل اللي هو 2 ضرب 3 ضرب 2 ونقسم على نص. تمام كده، 2 تطلع فوق، 2 بقت 4، 3 ب12، 2 ب4 وإيه و20. طبعا ده اسمه الكسر متحرك، مقام متحرك يطلع فوق. يبقى الحل عندي ب24. أقرب قيمة للمقدار ده يا جماعة 11 تربيع 11 تربيع. طبعا ده معروف إنه ب121 وده ب169. أقرب حاجة لها طبعا ده 170 وده 120 يا جماعة، يبقى بقى هي الصح. السؤال اللي بعد كده يا جماعة في السؤال بيقول لي 14. طول ضلع مكعب تقريبي يساوي 7، فما طوله الحقيقي؟ حبينا يا جماعة نقرب الكلام ده. 7.6 تقرب إلى 8، 7.5 تقرب إلى 8، 6.6 تقرب إلى إيه 7. يبقى ده الصح يا جماعة، اختارها على طول، بلاش أكرر الباقي. حبيت تجرب الباقي مش مشكلة بس تقرب إلى 6. تمام كده، يبقى الصح عندي إيه. واللي بعد كده يا شباب سلك طول 40 شكل منه مستطيل مساحته 99. عندنا المستطيل يا جماعة أهو، المساحة 99 معناها رقم اللي 99 يا جماعة. هتقول لي مثلا 1 99 طبعا ما ينفعش. أقول هنا إيه طول 40، خلي بالك طول 40 على بعض كله يعني نص محيط كل 40 يعني نص المحيط 20، يعني ده زائد ده 20 يا جماعة. طب نجرب بقى أرقام، عندك 9 وعندك كمان 9، ممكن 9 في 11. تمام كده، يعني عندك 9 و10 و11 يا جماعة. لو قلنا 2 طبعا صعبة كمان تضرب 2، لكن ممكن دي عن 11 وممكن ده 9، مجموعهم 20 فعلا، يبقى قطر المحيط كله 40. وهي صح، الأكبر 11 والأصغر كام 9. يقول لي عددان أحدهما ثلثي الآخر ومجموعهم 40، فما الفرق بينهما؟ ماشي يا شباب، هنا أنا ممكن أحل إزاي؟ أعملها معادلة سريعة كده بسرعة. أقول له الأول اسمه س بيساوي تلتين التاني، تلتين يا جماعة صاد. طيب مجموعهم يعني س زائد صاد بتساوي 40. طب عوض، شيل السين دي وحط مكانها تلتين صاد يا جماعة. تلتين صاد زائد صاد ب40، يعني 1 زائد تلتين يا جماعة ده بكام؟ حبيت واحدة المقامات هنا 1، خلي بالك هخليه 3 على 3. تمام كده، أصبح 2 زائد ده ب5 على 3، 5 على 3 صاد بتساوي 40. اضرب في معكوس ده في مقلوبه، تمام، اللي هو 3 على 5 وهنا 3 على 5، أصبح ده 8 في 3 24. يبقى الأكبر يا جماعة عندي ب24، تلتين 24 مش تجيب العدد الأصغر تلتينه اللي هو 16. تمام، أو اضرب يعني 24 ده في تلتين يعني بمعنى أصح أهو، دي فيها 8 في 2 ب16. الفرق بينهم اللي هو 24 طرح 16 بيديني 8. السؤال يا جماعة قال بعد بيقول لي قارن بين سالب 3 على 7. خلي بالك هنا السالب موجودة تحت بس ما هتفرق في شيء. السالب بيحطها على الكسر فوق هنا على الخط تحت، نفس معنى العدد بالكامل سالب، فاعتبرها يا جماعة ليست سالب، خليها موجب زي ما هي. وهنا 7 3 ونقارن الأول. لما نحب أقارن كسر مع بعض اضرب ده في ده ب9 حط الحل هنا، وده في ده 49 يا جماعة الحل هنا. طبعا يبقى التاني أكبر، التاني ده أكبر، بس لما نحط سالب وسالب تمام أصبح ده هو الأكبر، يبقى الأول يا جماعة أكبر. تمام كده. السؤال التالي رقم، قول لي أوجد محيط الشكل يا جماعة. طبعا معروف محيط الشكل هو مجموع أطوال أضلاعه، نجمع كله مع بعضه، نجمع كله
2.4 مع 1.5 على نص. تلاحظ كده اكتب 1.5 عندك اهو، 1 2 3 دي ب4.5. تمام كده. طيب 1.25 كمان ب2.5، باقي لك مين؟ 2.1 و2.4، يبقى 4 وكام يا جماعة؟ 4.5. طب 4 و2 و4 أدا 10، نص ونص 11، يبقى 11.5 باء. طبعا تجمع بأسلوب يعجبك، الطرق كلها صح يا شباب إن شاء الله. المهم السرعة في في الحل. بيقول لي كم عدد الذين حصلوا على أكثر من 7. طبعا يا جماعة الدرجات فوق والطلاب العدد فوق، نعد تحت ده، نعد هنا بس. أكتر من 7 السبعة أهي، خلي بالك الأكتر منها يعد اللي بعدها يا جماعة. طبعا عددهم كام؟ 4 3 1. تمام كده؟ هيديني 8، بحل 8. كام نسبة الذين حصلوا على 6 فأقل؟ طالما قال لي 6 معانا نجمع تحتها كمان دي معانا برضه 6 فأقل. بقول له هنا إيه؟ 6 زائد 3 زائد 1، أجمع كله هيديني 10. طب كله على بعضه كام؟ 10، والكل بالكامل 20. 10 على 20 فيها 50% يا جماعة، اللي هو نص 50%. قول لي ما أقل عدد فيما يأتي. الأسئلة كلها سهلة وبسيطة، تحس إن هي أسئلة هدايا. قول لي ما أقل عدد يا جماعة في الكل. طبعا ده الأولى 1 زائد ربع، يعني 1 وربع يا شباب، 1 وربع. خليها على جنب شوية، 1 ناقص ربع يعني 3/4. هنا طبعا التاني أصغر، 1 على ربع، خلي بالك دي 1 على ربع، ده كسر متحرك مقامه يطلع فوق، يتحرك يطلع فوق، يساوي 4 على 1 ب4. طب 1 في ربع بربع، مين أصغر واحد فيهم؟ ربع ولا 4 ولا 3/4 ولا 1 وربع؟ طبعا ربع يا جماعة الأصغر، أختار ربع. هنا بقول لي إذا كان واحد السين أكبر من الصفر وأقل من 1، يعني نص تلت ربع خمس كده يعني، وصاد أكبر من 1 يعني 2 1.5 3 4 كده. ما قيمة؟ قول لي ما أكبر قيمة يا جماعة. أكبر قيمة هنا مين؟ هنا يا جماعة لازم أفترض فرض من عندي رقم يكون صح. مثلا صاد أكبر من 1، أنا هحط صاد بتساوي 2، والرقم سهل. طب س محصورة بين 0 و1، خليها نص واشتغل على هذا الأساس. يلا يا شباب، صاد تربيع على س تربيع، صاد تربيع يعني 2 تربيع ب4 على مين؟ س تربيع يعني ربع، مقام المقام باص تطلع فيها يا جماعة دي ادينا 16. خلي بالك. طب هنا س تربيع على صاد تربيع، س تربيع يا جماعة قلنا يعني نص تربعه فوق ربع، اللي فوق ربع تحت 4 2 تربيع، هنا المقام ينزل تحت يبقى ب1 على 16. صاد على س يا جماعة، صاد قلنا ب2، طب وسين بنص، ده كسر متحرك يطلع فوق، هتساوي 2 في 2 ب4 يا شباب، ده 4. طب س ب2 نص على 2، الكسر هو اللي يتحرك لما ينزل تحت يبقى ربع، ده كله قيمته ربع يا شباب. من أكبر واحد فيهم؟ 16 فعلا أكبر، اللي هو أول اختيار. أول اختيار. السؤال يا جماعة بعده مكرر نفسه، مكرر معلش بالخطأ. السؤال الأخير، قارن بين القيمة الأولى مساحة المثلث، الثانية مساحة المثلث الثاني يا جماعة، بين المساحتين يعني. عارفين طبعا المساحة بتساوي إيه؟ بتساوي نص القاعدة في الارتفاع. تمام كده؟ القاعدة عندي أهي، عدهم بس كام؟ أدا 1 2 3 4، ده 4 معلش أهي، تاني 1 2 3 4 كده يا جماعة، 4 يبقى نص في 4. فين الارتفاع؟ مينفعش الارتفاع ده، لا ارتفاعه على 1، ده ارتفاع.